ازاي تعرف ان في مشكلة في الكمبروسور؟ لو كان الكمبروسور لما بيشتغل بتسمع صوت رنة وبيفصل، تعرف ان في مشكلة في مجموعة التقويم او في الميكانيكا الداخلية، وساعتها بيكون درجة حرارته عالية جدا. لو كان درجة حرارة الكمبروسور تقدر تلمسه، هو بيكون في الاصل حار، لكن لو تقدر تلمسه وبتسمع صوت زنة خفيفة بيكون كده كويس. في نفس الوقت الكمبروسور بيكون عليه 3 مواسير، في واحدة متطببة او عليها بلف خدمة، ودي خاصة بالشحن او اعمال الصيانة. وعندك ماسورة للطرد وماسورة للسحب. ماسورة الطرد بتكون سخنة، يعني يا دوب تقدر تلمسها أو تحط إيدك عليها، إنما ماسورة السحب بتكون باردة عادية جدا وبدرجة حرارة الغرفة أو بدرجة حرارة الجو اللي حواليها. التايمر دايما بيكون خلف الثلاجة، وفي علبة زي كده بالظبط أو شبيهة ليها بنفس الشكل، على حسب الموديل اللي عندك وعلى حسب موديل الثلاجة. بتفك المسمارين دول وتحرر التايمر يكون بره شوية، وتعلم علامة بالقلم على أي وضع للتايمر بالظبط. تعلم علامة عشان تشوفه بيلف ولا لا. لو كانت الثلاجة واقفة أو الكمبروسر واقف، بتلف التايمر بإيدك شوية، تسمع صوت الكمبروسر اشتغل، وترجع تشيك بعد ساعة. لو التايمر ما اتحركش من مكانه بيكون تالف. من أكثر الأعطال انتشارا توقف مروحة الكويل عن العمل. طيب إزاي أكتشف عطل المروحة؟ بكل بساطة بتفتح باب الثلاجة وتروح على سويتش الباب وتضغط عليه وتسمع صوت المروحة. لو ما سمعتش اي صوت فبتفك الوش. في الاول بتلاقي علبة هنا، بتفك العلبة اللي هنا وتفتح مسامير التربيط. لو في مسامير تربيط، الوش ده بيكون معاك المنظر بالشكل ده. بتلاقي المروحة هنا، تفك الكليبس بتاعها وتشوف المروحة بالطريقة دي بتلف ولا لا. لو ما بتلفش تبقى فيها مشكلة. ولو عندك مشكلة في صرف الثلاجة فبتروح للخرطوم اللي زي كده، بتفكه وبتسلكه. واضح. ولو عندك مشكلة في ضعف التبريد أو تجميع ثلج على الكويل، لازم تشيك على كاوتش الباب كويس. ولو كان في مشكلة بتمسحه بقماشة ومية سخنة علشان يكون لين ويقفل مع فريم الثلاجة ويمنع تهريب التبريد خارج الثلاجة.